السلام عليكم الشيرات، صحة عشاكم mes chéries، mes clientes، mes abonnées، toujours مع madame Prestige و les promotions متواصلين. مرحبا مرحبا بالجميع، مرحبا بكم كاع. طلعوا لنا في ال live عطيفه، طلعوا لنا في ال live الشيرات، قالوا لي هذه هي الاولى. مرحبا بكم، طلعوا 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 مع madame Prestige في ال live وبارطاجونا ال live. البنات اللي كنتو تسقسوا فيا البارح على، قلت لك قبيلة كنتي في الحانوت، اللي كنتو تسقسوا فينا على les robes تاع قطيفة en promotion، مرحبا، راني درت لكم les robes تاع قطيفة en promo. مرحبا، نوري لكم les modèles اللي كاينين ونقول لكم les tailles شحال يلبسوا à peu près، واللي عجبتها كاش حاجة عندنا دير عليها une capture d'écran وترسل لنا في ال privé. مرحبا بكم كاع، حانوتنا متواجد في وهران العقيد لطفي en face Palais d'Or. البنات بارطاجونا juste le live باش يطلع عند كاع الشيرات باش يتفرجوا و elles profitent de la promotion. le live il sera enregistré ان شاء الله كيما العادة، اللي ما تفرجتش دروك تتفرجوها معنا après. et voilà، توحشناك من ولا لحسن كنزه، كي راكي الحبيبة؟ اهل الزينة، اهلين، merci beaucoup. عيشيرة les cœurs، les cœurs، le maximum تاع les cœurs و les partages. طاقونا خواتاتكم، vos copines، cousines، la famille اللي تعرفوهم، وتفرجوا معنا وتبعوا les modèles. bon، بسم الله، نبدو بهذا le premier modèle. هذا c'est une robe caftan، انا نعيط لها robe caftan parce que جاي style قفطان بالحزامه. حزامه ما رانيش جايباتها باش نوريه لكم، mais غادي نعاود نبوبلي لكم les photos ولا les vidéos تشوفوه كي يجي porté. وكاين اللي يعرفوا le modèle، déjà خدمنا منه في تاع الصيف، جاي en soie، يجي فيه هنا la ceinture تاعه ويجي chargé face et dos. دوك ندور لكم تشوفوا les détails. voilà، الشيرات راه عندنا في ال vert كيما راكم تشوفوا. la taille، خلي la taille شيرات، جاي grande taille، ماشي grande taille، جاي لباس بالعربيه. ونعطيكم une astuce للي ما اللي هكا زعما يبغوا يسقسوا est-ce que لباسين ماشي لباسين، هي forte de taille، est-ce que تجيها ما تجيهاش. في المشطه ما عندناش problème كاع، في المشطه ما عندناش problème تاع les tailles، لا خاطرش un modèle، une taille وحده تقدر تلبس وحده تلبس 38، تقدر تلبس وحده تلبس 46، parce que تجي قطيفة الاستيك كيما بيزو بيزو، شتو جاي يتكسل. اي قطيفتنا حنايا ثاني جاية تتكسل اللي نخدموها في المشطه في البدعية تاع الترك. c'est pas la peine تسقسي كاع على la taille، c'est des tailles vraiment vraiment standard. كي نقولوا standard، c'est au vrai sens du mot، تنطبق عليها كلمة standard، جايين لباسين، pardon. وعندنا حتى les tailles الكبار الكبار الكبار، 50، 52، 54، تاع اللي جوافيات الله يبارك كاملات مكمولات يلبسوهم aussi. نبدا لكم بهاد le premier modèle، بسم الله ما شاء الله، شوفوا شحال شباب، qualité premier choix وسلعه تاع الترك bien sûr غنية عن التعريف madame Prestige. شوفوا الشيرات، كاينه en vert، شوفوا معمره في ال face وفي ال dos، هذا ظهرها و la ceinture تجي كاع الدور، bien sûr دور كاع مع le tour de taille. هادي في ال vert، taille كبيره. عندنا في ال bleu nuit الشيرات، انا نفوت وانتم ديروا une capture على الموديل اللي يعجبكم. هذا في ال bleu marine، شوفوا الشيرات، en bleu ثاني يلبس من 40 حتى ل 40، 42، حتى ما يكملش حتى ل 50، 52، جايين يلبسوا. قلت لكم ماشي كاع problème تاع la taille. non non non، خلي لي l'espace. هذا en bleu marine شيرات، ديروا capture على عجبكم، بعثوا لنا في الميسنجر تاع الصفحة ولا في الواتساب تاع ال numéro تاعنا اللي راه affiché في la page. رانا نجاوبوا في الواتساب، ما كناش نجاوبوا mais دروك on répond في الواتساب تاع الصفحة par rapport اللي ما عندهمش ميسنجر ولا ما عندهاش فيسبوك ولا تكونتاكتينا. voilà، هذه في ال bleu marine، d'accord شيرات، هادو راهم 1 مليون 500 promotion. نفوتو لهذا الموديل هذا تاع la flamme، بقيت لنا حبه في ال bleu، taille كبيره، taille 50، تلبس 48، 50، 52. قلت لكم الكتان زعما هذه وافيه، هذا بروحه زعما ما تلبس 46، 48، 50، 52، mais ما تلبسش taille 40 et tout. شوفوا الشيرات، شوفوا les détails. هذا تاع la flamme، جبدي ال ceinture تاعه كيما هذيك تاع بابيون رقيق. ايوا. شوفوا الشيرات. شيرات qualité تاع الترك وحاجه premier choix وسلعتي غنية عن التعريف، وتعرفوا مدام بريستيج تجيب لكم. oui، شوفوا شيرات la ceinture تاعه، فيه une ceinture dorée تجي معاه. normalement هادي، لا ما رانيش غلطه، شدي لي parce que انا des fois ننسى. ديري، شدوا لي هكا. شوفوا البنات، هنا جاي portefeuille، شوفوا les détails، هنا تجي portefeuille. شوفوا هاي دي كاع la robe، وهنايا تجي portefeuille. شوفوا محلوله، شوفوا كي تجي. هيا حط لهم هذاك باش يبان لهم les détails. هادي في الموديل تاع c'est bon ال flamme. بقيت لنا حبه، ال prix 1 مليون 200 برومو. هادي الشيرات في ال chargé تاع ال miroir، راني نمد في les prix وراني نقول في les tailles. اللي شافت حاجة عجبتها مرحبا بها. 1 مليون 200 promo، taille 46 تلبس 44، 46، 48، تلبس même 42. قلت لكم جايين standard، تلبس حتى ل 50. le son راكو تسمعوا فيا الشيرات؟ j'espère راكو تسمعوا فيا. شوفوا هنا جاية transparente شويه. 1 مليون 200 برومو. شدي شيرات، معليش وحده تجي à droite، وحده تجي à gauche، vite fait. نخليك ال bleu كمل. كريمة منه عندكم شيرات. هذا الموديل انا نعيط له الزدر تاع بلوزه، parce que شوفوا كي يجي كي الزدر تاع بلوزة وافي plutôt chargé. شوفوا البنات، هذه la taille تلبس 42، 44، 46، 48، 50 standard، d'accord. هادي 1 مليون 200 شيرات برومو. شوفوا تحت العتبة عندكم، دوك نوريكم chargé تاني في ظهر، فيها الهدوب في ظهرها. وريهم شي تحت العتبه، s'il te plaît، رفدي معايا. صح اختي، دوك نقول لحالك دروك راني في ال live، دوك نقول لحالك. لا، رفدي نيشان باش نعرف كيش نوريهم. رفدوا منا ومنا وخلوا هذاك باقي مدلي هكا، طلقيها انت، رفدوا لي غير منا ومنا. من نطلق؟ وحده تشد منا، وحده تشد منا، هذاك. وتحت. صح، juste نوريهم في تحت. شوفوا البنات، هذه عتبتها. لا ما ترفديش parce que وليتي تعوجيها كاع، ما ولاش يبانوا les détails، هكا تبان. شوفوا الشيرات، هذه العتبة راها باينه، وشوفوا هذاك الزدر كيما ورينا لكم. نوري لهم ظهرها، وهذا ظهرها بالهدوب aussi. شوفوا فيها une fente في الوسط. c'est bon، 1 مليون 200 promotion. واو جميل، شكرا حبيبتي. شوفوا ليا هذا الموديل الشيره الثاني، صدر تاع بلوزه. انا كاع لي جو chargé الفوق نقول لها صدر تاع بلوزه. هنايا en tulle، شوفوا، ولتحت جاية chargé. هذا الموديل حنا نعيطوا له تاع المكوي. ردي معايا شويه، كي يجي الموديل هكا مثقب نعيطوا له تاع المكوي، d'accord. شوفوا تاع المكوي زعما كي يكون الموديل هنايا فيه هكا troué. شدي معايا هكا. عندنا في ال bleu 1 مليون 200. شوفوا chargé face et dos، فيها la fente تحت، وري لهم من تحت. شوفوا فيها la fente من تحت. بقيت لنا في ال bleu 1 مليون 200. في ال vert 1 مليون 200. Que du bonheur، j'adore même le prix. Merci beaucoup، مرحبا بك حبيبتي. شوفوا الشيرات col officier كاع ب les strass. شوفوا بهاد المكوي، les détails c'est les mêmes لتحت. شوفوا جاي chargé بال doré، 1 مليون 200 في ال vert. قلبيها نشوفوا ظهرها. 1 مليون 200 ب la fente، très bien. واخديها كاين en noir، 1 مليون 200. حبي، est-ce que le ventre sera remarquable avec ce modèle؟ Pas vraiment parce que هادي جاية طويلة، pas vraiment. شوفوا هادي في ال noir، OK كدا 1,200,000. ال live راهي تقطع، راهم يسينالو فيا الشيرات، بارطاجوا لي s'il vous plaît. Alors هاد le modèle espagnol، شوفوا تجي فيه يجي style gitane عندكم بهذاك le volant لتحت، وهنايا كاع ب les strass. هادي 8800 شيرات. 880. عاد قبل الله يبارك كامل الزين الكامل، بزاف شابه. ميرسي. شوفوا les manches، شمالة élastiquée. شوفوا ب les strass. هذه 880 شيرات، promo، profitez. واخا هذه 1 مليون 200 style léopard. شوفوا البنات، عندكم جاية من تحت évasée. هذه ما جايش sirène. شديت شي معايا هكا. شوفوا جاية من تحت évasée. شوفوا البنات، بدعية قيمه. شوفوا la qualité، شوفوا la brillance تاع les strass، شوفوا la finition. déjà سلعتنا باينة البنات. مرحبا. الاسعار vraiment profitez. زعما غادي نجيكم للجلابه تاع كل يوم، غادي ندير لكم عليها promotion. المهم راه كاين des prix imbattables الشيرات. غادي ندير لكم promotion تاع جلابه تاع كل يوم 580، 600 mille. غادي كاع تلبسوا ان شاء الله باذن الله. d'accord. شوفوا هذه الشيرات ثاني 1 مليون 200. هذه style léopard. الو هذه حزمتها جاية تاع كتان، ورا جاية تاع كتان ثاني في دار. لا تاع كتان، كتان كتان normal، كتان وتنحزم كل حزام كيما هكا، كيما هكا خوتها بهاد le motif فوق جاية هكا. si راني شايفتها، ما عنديش بزاف نشتها. شوفوا الشيرات هذه كي جايه. وحده فيكم تجي تشد لي à droite ولا à droite يا gauche s'il vous plaît. من هي كريمه، من هي من هي من هي من هي، شدي من هي parce que عندنا شد ماما. شوفوا البنات هذه كي جايه، جاية sirène من تحت وشوية بابيون من الفوق. 1 مليون 200 بها بالحزامه تاعها. شوفوا شدي معايا تما، تحصيلها تحصيلها، تفهمني كريمة. انا يسرا نقولها شدي هنا تشد لي هنا. شوفوا هذه 1 مليون 200. شوفوا جاية imprimée بالورد doré. c'est bon و la taille لباسه هاكا. كاينه هذه شيرات pour tous les jours، مش pas pour tous les jours، لا façon de parler. انا tellement نشوف القيمة بزاف، هذه تبان لي pour tous les jours. هذه زعما تاع حمام، تاع خرجه خفيفه، تاع حمام، ولا تخرجي بيها par exemple مع كارديغون تاعك ولا veste تاعك هكا، تكون شابه مع baskets، زعما خرجه تاع la forêt ولا. شوفوا الشيرات، ولا اللي تكون كنه ولا اللي تكون عزيبه. باقي لنا les tailles يلبسوا حتى ل 40 40 42 40 42. هذه يجي فيها الحزام تاعها. حزامها وين راه؟ الحزام تاعها جاية سلسلة، جاية سلسلة dorée هكا كيما هذيك ال gourmette. لا راك شايف، وريها لي نوريها لهم. هذه راها 8800 شيرات. ايوا وري لهم حزامتها، بلاصيها باش يشوفوها. ها oui قاعد نديرو لكم شيرات الحزامه باش تشوفوها كي تجي، جاية مدرجة هكا portée. هذه غير تاع حمام قلت لكم، ولا la forêt ولا. يوسف اش كدير؟ انا غير حاطه. شدي شدي هكا دوك الحزام خلعتني، tu m'as choquée vraiment. هكا وهنايا تنحزم وتقعد هاد المدليه، يقعد هاد ال motif هكا ندير لي. d'accord، c'est bon. غادي نروح انا من هيتك وتيكمل. alors اي صح، عمرو لي هذيك 8800 هذيك الغوش شيرات. هذه تاع قطيفة الهواء. شوفوا شوفوا صدرها، شوفوا le col، en même temps ظهرها chargé كيما في الصدر كيما في الظهر. بقيت لنا حبه taille تلبس حتى ل 40، جاية taille standard، هي normalement 36 ولا 38، بصح تلبس حتى ل 40. شديت شي شوفوا البنات من تحت جاية évasée، جاية plissée plissée évasée. OK هذه chargée face et dos. OK كاين هاد la robe بدرون. شوفوا جاية on dirait راكي لابسه ensemble، تحسبي راكي لابسه او كيما تاع الكراكو هكا. و la jupe شوفوا جاي فيها هادي هنايا، تخليك تعطيها effet تاع un pull هكا ولا une veste تاع بدرون. حليها من تحت، حليها من تحت هكا. شوفوا لتحت البنات، جاية عند العتبة chargée، شوفوا، وجاية هنايا كاع بالفيرزاتشي. شوفوا هادي 1 مليون 500 برومو شيرات، جاية تانية chargée هنا، شوف في الظهر كي la veste quoi. واي هاك كاين هاد la robe، شوفوا البنات ما اجملها واحلاها، chargée. enregistre le live s'il te plaît، هذا وين جيت ما شفتش. OK la forêt survêtement وجري على راكي راح ديري ال footing تاع la forêt، تروحي تشوي تجمعي في بلاصة survêtement وجري قرعات يحاوزوك. ما تعرفوش ديروا ملاحظات. والاخرى قلت لها كي تشوفي تقزوي تجي جيتو باغي سبب باش تدخلوا تعلقوا تقولوا كلمه. شوفي انت لبسيها سيدي في كوزينه، طيبي بيها، روحي عرسي بيها كيما تبان لك. حنا رانا غير نورو في les modèles، ومانيش نشرط عليك نقول لك تشريها عليا لبسيها بالسيف في la forêt، لبسيها وين ما تساعدك اختي. نتوما ما تشرو ما والو، ال qualité اللي كيما انت تدخل غير تهدر، تهضروا باش تصبروا روحكم، تخووا شوية تاع طاقة سلبية وتروحوا. شوفوا البنات هادي en noir، شوفوا شحال شابه، جاية chargée كاع sirène من الفوق حتى لتحت، مليون برومو. هاكي كاين كيما كيفها في الموطارد يا اختي. بغات تلبس قفطان كاع تسالوها حوجه، والله يسهل. المهم شي نتوما شوفوا لي les modèles باش ما نخرجش hors sujet، parce que وليت بزاف ندخل hors sujet مع هادو الناس، ايوا نلقى روحي نهضر كاع نكثر الهضرة. حنا بينا le sujet تاعنا واللي هي la promotion، باش خواتاتي اللي باغية تشري واللي خاصها un modèle هكا باش تلبسه وتتغله مرحبا بها. هاد le live il est fait لهادو الناس اللي باغي يشرو، ما المعلقات المفيدات انا ما نسحقهمش كاع. hop voilà شوفوا الشيرات هادي في un moutarde orangé هكا. جيجي كاربلا يا روحي اختي تصبحي بخير، راني كترت معاك الهضرة بزاف، ايا روحي والله ودي تعومي. بلا لابويدي خليها تغرق. شيرات هادي مليون هاكي، هادي ملايه deux pièces، c'est une robe ملايه، هادي تخرجي بها ال événement ما تقلعيش حامي ترعى هودي تعومي. شوفوا الشيرات هادي deux pièces، هادي deux pièces فيها fond de robe وفيها الفوقانيه تاعها. تبغي تروحي مناسبة ما تقلعيش، par exemple تقلعي غير الفوقانيه هكا باش تقعدي à l'aise تفطري، دوك نحلها لكم. تبغي تفطري ولا باش ما تديرونجيش تحليها قاري تنوري لهم les détails après نحلهم. قلعي هذا قعدي بال fond de robe après لبسيه. هادي راني دايرتها promotion 10000 دينار شيرات، مليون باطل. المهم غير دو لبسوا بصحتكم. شوفوا هنا في ظهرها جاي فيها كي الحزام، زعما كليره كي متحزمه. OK نحل لكم حليهم تشوفوا le fond de robe تاعها. le fond de robe جاي كيما البدعية، تقدي même تلبسيه وحده هكا كي ما يكون عندك والو. اقلعي اقلعي شوفي باش نوريها. شنو نقلع؟ قلعي هذا واه باش تبان لهم. شوفوا البنات هاد le fond de robe وحده جاي كي البدعية، تقدري تحمي بها، تقدري تروحي بها la forêt. هادي تقدري تلبسيها وحدها. جيت نقرا طايره باينة هادي لعبت خفيف، ماشي الاولى خليت لها espoir هكا تقعد معانا قلت تتفرج ولا صايبغوا يهضروا بزاف. اي شيرات هذا le fond de robe تاعها، هادي راها promotion 10000 دينار. عندنا في ال bleu aussi، في ال bleu roi مليون الشيرات، taille standard صحيح حاجة مفروغ منها. شوفوا les détails، شوفوا les manches شحال la taille standard اختي لبسه مرحبا. هادي في ال bleu شدي له، هادي في ال noir. علقوا لي هنايا، علقوا لي هنايا les modèles راهم في الفاليزه، في الفاليزه اللي مازال ما علقناهمش. كلشي علقتو، هذه جاي عندي. شوفي تشوفي معاها انت. شوفوا البنات، هذه en noir. Salut ma chérie، tu es unique. Merci beaucoup ليلى، ربي يحفظك. يحبلو يهبلو كامل، ما شاء الله. Merci beaucoup ma chérie. Non، شوفوا البنات، هذه في ال noir ثاني، taille standard، bleu foncé تاعها، جاية deux pièces. ونروحوا لهادو les robes، جايين هكا روب ما جايش بدعية وما جايش vraiment، genre جاية هكا بدعية sport، تقدي تلبسيها مع basket. في ال bleu roi، top du top. نقول لك دروك كنجي، تقول دروك كنجي. يا عمري شتي، مرحبا بك، ربي يخليك. كاين توصيل الخنشله، كاين توصيل partout. Taille standard تلبس 42؟ Oui bien sûr، تلبس من 40 حتى 50 taille standard. L'essentiel شيرات، نكملوا ب les modèles. كاين هادي en cachemire في ال grenat، جاية كاع ب les strass. شوفوا، شدي معايا s'il te plaît. شوفوا شوفوا، جاي العتبة تاعها جاية ronde. شوفوا، جاية مدورة وجاية محلولة منه منه، حنينه. شوفوا شوفوا les strass، les détails. شوفوا، جاية معمره كاع ب les strass، كاع مرشوشه. هادي راها 8800 ثاني، taille standard. هادي ديري معاها غير basket، هادي يجو معاها basket ولا mule هكا شابه. كاينه في ال rouge grenat وكاينه في ال gris souris هكا. شوفوا، جايبه ال noir، il est trop foncé، toujours top. Merci. كاين توصيل بيتنا، كاين حبيبه. و le prix تاع شحال نوصلوا؟ سقسوا les admins، والله ما راني حافظه انا بالولايات. شدي معايا s'il te plaît. صح، شدي. شوفوا البنات، جاية كاع ب les strass، d'accord؟ 8800. كاينه هذه، شوفوا البنات، هذه جاية style espagnol، راها promotion. شوفوا هنايا فيها هذا cache-cœur، les manches تاعها filées. قلبي نشوفوا دارها، وتحت فيها volant. Promotion 10000 دينار، مليون. شيرات، هادو les miroirs دايرينهم بلاستيكه باش كي تقلعيها تكون جديده، مراية تكون جديدة. هادي صافي، تقولي خلي les clientes يقولها، انا نقشر. شوفوا الشيرات، هادي تاع ال miroir شحال شابه، ثاني معمره برا. هودت عوم grenat midi، لا mi-longue، جاية طويلة حتى لتحت، بصح ما جايش تتجرجر، ما جايش وافيه كيما les robes soirée. Les robes soirée يوفوهم، دايرين الحساب تاع كي تلبسي معاها talon et tout، عليها يوفوا في الطول. شوفوا الشيرات، هادو les manches cloche جايين كاع معمرين، وجاية miroir وجاية sirène aussi. راها promotion 1 مليون 200. OK، taille standard. شدينا كاينه هذه، هذه شابه، هذه شابه معمره في ال face et dos ثاني، pardon. شوفوا البنات، جاية modèle vraiment indémodable عندكم، جاي simple simple en même temps معمر ب les strass. شوفوا الشيرات، هذه باقي لنا حبه في ال noir، taille 44، ما تلبس 42، 44، 46. شوفوا ثاني ظهرها، هذا ظهرها. منال عيطي لي، ال numéro راح لي. شكون مالك كوكي؟ والله ما عرفت اختي. اختي تعجبيني واجبيه، باينة عليك اخلاق وجمال ورزانه، تبارك الله عليك، باينة كبره في الخير. يسلمك، merci beaucoup، ربي يخليكم. عمري اللي نبغيها، دائما نجي عندك الحانوت عشان تلاقيتك الدنيا. يا عمري شتي، قلت لكم نجي le soir. حنان merci fort، top، merci ma chérie. نجي le soir، تجي هاد الوقت تلقيني انا كل خفاشه. هادي شيرات راها promotion 10000 دينار، مليون. نروحوا لهذا الموديل، شوفوا شعال الشباب مطرطق. Merci beaucoup pour les commentaires، الله يجازيكم ويعطيكم على حسب قلوبكم ويفرحكم كاع اللي دير les commentaires شباب و positifs. Merci beaucoup du fond du cœur، merci والله العظيم، حاجة. تفرحني ويعطيني، vous me donnez le courage باش نزيد نجتهد وباش نزيد نقلشكم وباش وباش وباش. كثروا لي من المدح. شوفوا البنات، هذا الموديل عندكم جاية طويلة بسلامتها، ما تكملش عندي. شوفوا شيرات، جاي côté simple فيه غير راس هنايا تاع الفيرزاتشي، وكاين هاد ال côté جاي كاع مرشوش ب les strass، و les manches aussi جايين فيهم هاد ال motif تاع فيرزاتشي. شوفوا، ولتحت حنبوكم نرفدوا لي هكا. لا، روحي انتي منا وهي منا، جو رفدوها هكا comme ça، وانتي طلعي هكا. زيدوا طلعوا، زيدوا رفدوها شوية هكا. شوفوا البنات، شوفوا عندكم هذا الموديل كي جاي لتحت. شوفوا جاي عتبته دايره، شوفوا جاية كاع مدورة وجاية محلولة à droite et à gauche. اطلقوها باش تبان لهم. هادي راها promotion 1 مليون 200. قولي les tailles standard حبيبه، بناتي جناتي يلبسوا زعما bien sûr، d'accord؟ قولي les tailles راني نقول لك ماشي غير يلبسوا. تهبلي وان شاء الله نشري من عندك يا شابه يا عمري ساندي، merci beaucoup، مرحبا بك. عبايات كاين في البرومو؟ كاين. Respectez، arrêtez le signal. فاتن كي راكي ma chérie؟ كل يوم ال signal يزوروني به. S'il vous plaît، grande taille 54 56؟ Oui، disponible حبيبه. يلبسوا الموديل اللي يلبس، اللي مكتوبة فيه 50 يلبس 54 56 normal، parce que ال modèle اللي فيه 40، انا نلبس 40، انا نلبس 42، 44، des fois 44 fort. كما داروا كان سمينه، انا نلبس 44 fort، taille 40 تلبسني، تسمى 50 تلبس 54 56 bien sûr. نعطينا les modèles 44، كلشي يلبسوه 44 اختي، كاع les modèles اللي وريتهم يلبسوا 44. جيبوا لي هنا هذوك الجلايل اللي بنديرهم لهم ثاني. واه واه، هاك هادي c'est bon، oui. شيرات، غادي نجيكم بالجلايليب اللي راهم عندنا تاع 5000 دينار، تاع 5800، تاع 6200. ارواحوا شوفوا وبصحتكم اشروا. Les couleurs ما تريبيتيهمش. لا لا، c'est pas le même jaune، هذا jaune canari، هذاك jaune clair. بسم الله، نبدا لكم بهذا الموديل. شوفوا الشيرات، هذا الموديل راني دايرته 620. هذه جلابه مغربيه، شوفوا جاية فيها هنايا كاع ال perlage وجاية مبلعه هنا بالرنده، والرنده دايرت لها هنا وفي يديها ولتحت. شوف، هذه راها 6200 بال perlage. شوفوا les couleurs اللي فيها و les tailles جايين لباسين، جايين وافيين، d'accord؟ Profitez de la promo. هذه في la couleur rose poudre، زيدي قرعي. هذه في ال jaune clair، un jaune banane. شوفوا، 6200 شيرات، profitez من la promotion، مرحبا بكم. هذه جلابه تفوتي بها مشطه، يروح ولدك يقرا تروحي تجيبيه بيها، تروحي تشري، تروحي فهمتوا حمام، تروحي عند حبيبه، تكوني ب l'auto véhiculée ولا جايين مستورين وجايين tissu تاعهم حلو، جايين كيما راكم تشوفوا qualité، finition même. شوفوا ال perlage تاعها جاي brillant، جاي ب les strass هذوك بالحجر هذوك تاع الزجاج ماشي تاع بلاستيك. بركم ال signal، هذه كاش وحده صغير من الله يا عمري كنزه، والله لم كاتليني بال signal، الله يجيبها لهم. رجعي la robe الزرقاء التاليه، la robe الزرقاء التالية فوتها في ال live، فوتها في ال live اختي، بالك ما حضرتي لهاش. هذه هاي هذه اختي راني مفوته، وفيها ال noir، فيها ال vert وفيها ال bleu. وما شوفوا محلولة تحت، فيها une fente وفيها في ظهرها le même motif. هذه عيطوا لها robe caftan. Voilà، نروحوا لل جلالي البنات. اللي راطت شكت نوري بدعيات، غادي نخلي le live enregistré، تفرجوا فيه غارتكم، واللي تعجبكم ديروا عليها une capture، رسلوا لنا في la page. هاو كل يوم نعرفك بروحي صاحبتك تاع فرانش، الله يعطيك النوم. مالك؟ نعيط لاختي ماشي problème. هادي في ال jaune banane شيرات، تبعوا، ركزوا معايا. قولي انا حبك. تركيز من فضلكم. قلت لكم كريمة كي تجي تقولنا حاجة تقولنا ركزوا معايا، ليق نقول لكم ركزوا معايا، ركزوا ليق بالسيف. هيا شوفوا الشيرات، هذه في ال rouge brique، بال rouge. شوفوا شحال شابه، 6200. Bleu combien؟ 1 مليون، 1 مليون 500 برومو. شوفوا الشيرات، تبعوا معانا les couleurs باش هكا. ديروا une capture علاش عجبكم. ام الاولاد 1 مليون 500 برومو، هذيك اللي كنت نوري فيها، والجلالي ب 620 mille، هادو اللي راني نوري فيهم. شوفوا الشيرات، هذه في ال rose bébé، جاية un rose blanchâtre، جاية رايح بالبيوضيه بال bleu nuit، 6200، c'est bon. هادي مع خمار bleu nuit تجي magnifique. حمبوك حفظي profil، ما نديرش كل يوم نبرح. ça y est ça y est ça y est، نعاودش، سمحينا. هادي في ال grenat، هادي في ال grenat 6200. merci ma chérie، مرحبا بك ام الاولاد. شوفوا هادي في ال grenat، شوفوا بالرنده la couleur بزاف شابه، جاي un rouge rubis هكا، حنا نعمو نقولو grenat باش نسهلو على روحنا. هادي في ال bleu pétrole، شوفوا الشيرات شحال شابه، 6200. جيبي لنا جلاليب تاع الشتا يكونوا top. جبت لكم تاع كل يوم، وفي المشطه ما نخدموش بزاف الجلابه حنايا، d'accord؟ حنا جلابه غير quelques في المشطه، غير حبيبات هكا تاع قطيفة تكون خفيفة. top ما شاء الله، يسلمك. ثاني une question de prix، top تلقوها غاليه، انا جبت لكم تاع كل يوم في متناول الجميع باش كاع تلبسوا. top ما شاء الله، يسلمك. عمري خصني فيستا تكون في الشبوبي ومسطوره وسوما réglo. دنيا داغا، غادي ندير لكم promotion في الواعر تاع les manteaux و les vestes. عارعي له هذاك ال live راه جاي، ما باقيلاش بزاف، تبعوا معنا، راني كل خطره نحط لكم promotion تاع حاجه. هذه في ال bleu pétrole، شوفوا شحال شابه، 6200، d'accord؟ قارعو قبل ما نروح لهذا ال motif نكمل في داك ال motif. يسرا connectée معايا، وري لهم هادي، رديهم للقدام، جيبيهم قدميهم هادوك les cintres ولا جون. اي زيدي علقي لي d'autres motifs موراها، علقي لي هذاك تاع كاشمير ولا موراهم باش كي نكمل هادو يكونوا كاينين الاخرين. alors البنات، s'il vous plaît partagez le live، ça y est قلعوا هذاك ال signal الشباب اللي هو يبدا يهود لنا في les vues. هادي في ال violet clair، من les tailles تاع جلابه standard اختي لبسوا. هادي في ال violet clair، شوفوا بال bleu nuit، ديري لها غير خمار فولاغ تاعها. شوفوا شحال شابه la couleur، parce que كي نكون رافدت كي تكون بعيد عليا ما تبانش la couleur نيشان. طب حبيبه الله يحفظك، مرحبا بكم كاع خواتاتي، ان شاء الله كاع vous serez satisfaites وتلبسوا باذن الله. هاكي هاكي، شوفوا البنات هاد la couleur dorée، عندكم هاد la couleur شحال شابه مطردقه، واه جاية dorée، c'est pas un jaune، عندكم جاية ذهبية dorée. طب حبيبه الله يحفظك. شوفوا الشيرات بال bleu turquoise، شوفوا mes abonnées، شوفوا خواتاتي، شوفوا سلعه شابه à bon prix. هذه تلبسيها تفوتي بها مشطه، تشري واحدة اخرى تبدلي بيناتهم، خفيفة تاع tous les jours، هذه تاع خفوفي. نروحوا لهذا الموديل تاع المرمى، هذه راها 5500 شيرات، جلابه مغربية حره. شوفوا la finition، شوفوا بالرنده، شوفوا الخياطه، شوفوا الكتان. هذيك قطيفة الهواء، هذه قطيفة الهواء، ما تخافوا منها، ما تشرب لا والو. genre هذا ال tissu اصلا القطيفه جاية ما تخافوش منها، alors que حاجة شابه و tissu شباب و qualité شابه. هذه دايرة الضجه، هذه في ال doré 5800. تعجبني هذه الانسانه، merci beaucoup. ال doré تهبل، merci ma chérie. دروك جينا لهذا الموديل تاع الكاشمير، الكاشمير الشيرات. عندنا هادو les modèles راني دايرتهم لكم 550، profitez، 550. هذه جلابه تاع مغرب تاع كاشمير 550. شوفوا الشيرات، هذه تلبسيها تاني مع basket، هذوك الخدامات اللي يبكروا الصباح والصباح يكون البرد هذاك القاصح، ديري معاها غير basket تاعك marron ولا noir، خمارك والجري، confortable ومستوره، تقدري تلبسي تحتها même jean ولا legging، mais pas obligé زعما ديريها style sport، زعما تلبسي تحتها جين هكا باش تكوني حاسه روحك زعما راكي présentable، parce que ما جاية جلابه جلابه. كاين تقول لك لا انا ما نبغيش نخدم بالجلابه، هذه جاية style manteau مبلع. OK، هذه 5500. شوفوا les couleurs اللي راهم باقيين و les motifs يتبدلوا. شوفوا هذا ال motif، وري لهم الجنب تاعها، شوفوا sur le côté. Non non، شدي معايا هكا. هكا هكا. شوفوا الجنب تاعها. شوفوا جايين فيهم les poches. هذه بالغوج، هذه تماريه مع خمار هكا، un rouge brique foncé. 5500. نقدر نكوموندي في ال Viber؟ non، c'est par WhatsApp، WhatsApp ولا Messenger. هذه بال turquoise، عندكوش عشابه ثاني. هذه رشمه واحدة اخرى، هذه ماشي كيما ال marron، تشبه لها. نقدر commander في Viber؟ روحي لي للواتساب حبيبتي. livraison ديرو madame؟ merci pour la réponse. oui ma chérie، عندي la livraison حتى لباب الدار، à domicile، 58 ولايه. مرحبا بكم. شوفوا البنات شحال شابه هذه، 550. هادو جلالي كاع كاين من تما تحت، ما كانش. OK، صاي نديرو له live وحده. شوفوا لي هاد الموديل هذا، خو ال marron، هادي خت ال marron في ال grenat. شوفوا عندكوش شابه، 550 شيرات. لبسوا، profitez بصحتكم. هادي بزاف شابه، هاد الموديل تاع ال cachemire، trop trop beau modèle. هاكي شوفوا هاد la couleur، ايا ايا، هادي غادي تصرع عليها ضجه، لا غالب. هادي ما كانش كاين جوج، شحال كاينه؟ حبه وحده. شوفوا شحال شابه مدردقه. Bonsoir، s'il vous plaît، le numéro du WhatsApp. نور هند، دخلي la page تاعنا Madame Prestige، غادي تلقي ال numéro، cliquez فيه، هذاك هو، عيطي لنا فيه ولا رسلينا في الواتساب. راني حاطتها لكم في la page تاعنا تاع Facebook et TikTok. دخلوا abonnez لي، كتبوا Madame Prestige وحدها رقم 1 لاصقه كاع، ديروا لي abonner و suivez ونا ثاني، رانا نحطو في التيك توك. عندكم الشيرات شعال شباب هاد le beige، 550، taille standard ma chérie، 550. profitez les filles. هادي ثاني، هادي Turkish Airline. عرفتوا شيرات جاية كي la liquette طويله، comme une liquette longue. شوفوا شيرات، هادي ثاني 550. جاية تلبسيها مع jean و basket كحله، جين كحل. عندكم جاية تحسبوها كي الكارديغون هكا مبلع، جاية سوا كي sweat هكا oversize، c'est vrai، tiens. وكاين هاد الموديل تاع الفوضى، هادي 580 فوضى. فوضى. oui، شوفوا الشيرات، 580. la taille هادي تبان بلي taille صغيره، تلبس 38، تلبس 36، 38، 40. شوفوا 580. OK، donc les filles، وصلت لكم للنهاية تاع ال live تاع النهار تاع اليوم. راني كل خطره ايه، وهادوك مساكين، وراه كاين شيرات les couleurs، كاين في ال noir، كاين les modèles، كاين هادي turquoise، كاين هادي بال jaune. هادو ما وريتهاش حتى طلعت راسي وشفت ساجيات. انا عيني في ال live وعيني فوق كاش ما نشوف à droite à gauche. شوفوا البنات، هذه شابه مطردقين. عندكم الشيرات هذه في ال blanc، هذه خوت هذيك البيج اللي عجبتني، ديري مراها، 580 الشيرات، 550 pardon. شوفوا شوفوا بالجيب تاعها فيها ال blanc مدردقه. هذه تاع ال blanc راطيتيني غير بشويه. 550. هاكي هذه في ال jaune، شوفوا كي شابه هذه في ال jaune، 550، بال jaune 550. tiens، كاينه هذه بال turquoise، هذيك اللي وريت لكم الجيب تاعها في الجنب. كاينه بال grenat وكاينه هذه ال noir بال turquoise. شوفوا شحال شابه. كاين فيهم les grandes tailles، هما بروحهم oversize حبيبه، هما بروحهم grande taille. شوفوا الخدمة هنايا، شوفوا الكتان تاعها vrai دفي، هذا تاع تفوتي بها الشتاء، شدي تفوتوا بهم الشتا، زعما تكوني دافيه. شوفوا البنات، هنايا فيها هذا velours، هذه قطيفة هنايا بزاف شابه، وهذه في ال grenat. مش عارفه الا وريت لكم grenat ولا لا. وريت لكم في ال beige وال marron وال noir بال blanc و jaune moutarde وهذه grenat. هادو قداش يلبسوا؟ Grande taille حبيبه، جايين standard. تلبسها وحده 38 تجيها oversize، تلبسها وحده 44 تجيها oversize. شوفوا قداه العرض. هادو 550 الشيرات، profitez. مرحبا بكم، partagez لخوتكم ال live، راها la page تاعنا vraiment signalée، s'il vous plaît. وين اختي؟ وهران، العقيد لطفي، en face Palais d'Or. رانا en face Palais d'Or شيرات، ما كاش كاع اللي ما تعرفش Palais d'Or. زعما اللي même اللي سكنوا hors ولاية على بالكم بلي كاين واحد سو genre هكا كي c'est pas un supermarché لا، كي centre هكا يبيعوا ال meubles، يبيعوا الماعين، تعرفوه كاع، حدا ال Méridien، d'accord؟ حنا رانا en face في ال rond-point تاع Palais d'Or، رانا en face. اي وحده توقف عند Palais d'Or تشوف حانوتنا. مرحبا بكم، حانوتنا سموه مدام بريستيج، كاين مدام بريستيج غير وحده. مرحبا بكم عند خوتكم، ديروا les commandes تاعكم و les réservations sur Messenger تاع الصفحة ولا sur واتساب، ونرسل لكم حتى الباب الدار par rapport اللي يسكنوا hors ولاية وما يقدروش يجوا عندنا. Pour le moment هادو بدعيات تاع المشتى اللي راهم disponibles en promo. هادو هما جلاليب. نزيد نوريكم après les modèles تاع البدعيات 3 كار، نوريكم les motifs اللي باقيين و les couleurs اللي باقيين في البدعيات تاع الدار تاع المغرب. Voilà، اللي شافت كاش حاجة عجبتها elle nous contacte ولا تجي عندنا دارنا، مرحبا بالجميع. خليت لكم الخير، profitez من la promo و partagez l'information، même l'information et partagez-la. Par exemple في الخدمة قولي صاحبتك مدام بريستيج داير برومو ونروحو نزوروها نشوفو شي كاين. هذه هي، مرحبا بالجميع ومرحبا باللي جات وجابت. خليت لكم الخير، à la prochaine في live واحد اخر. بسلامه، bye bye.